مسيك، حطها بايدك بالصندوق مشان ما يقولوا عم ندحوش الاوراق دحوشه. شطب اسمك. شطب اسمك لشوف مشان ما تنتخب مرة ثانية يقولوا في تزوير. شو عم تعمل؟ عم شطب اسمي. ليش وين ورقتك؟ حطيتها بالصندوق. رجع رجع لشوف، رجع. أني ورقتك؟ ها شحط. وشلون بتحطها بالصندوق قبل ما اشوفها انا؟ شو بدك تشوف؟ مشان اشوف كتبت حرية ضميرك ولا لا؟ مو ببالي الانتخابات سرية. ايه ولساتها سرية. هلا انت لما فتت لجوا على الغرفة السرية حدا لحقك شيء؟ لا. ها؟ معناته كتبت على كيفك. مزبوط. وعلى شو الاعتراض؟ إيه وين السرية إذا بدك تقرا شو كتبت؟ هلا لما بده يخلص الانتخاب مو بدنا نفتح الصندوق ونقرا شو مكتوب بالأوراق؟ بلا. أصبح شو فرقت؟ إن قرينا الورقة هلا ولا بعدين؟ ثم إنه أصول الانتخابات إنه الواحد يكتب على كيفه ونحن منقرا على كيفنا. سيك لا سيك، روح غيرها واكتب حرية ضميرك. تحرك تحرك.